في الفيديو رقم 3. اذا غادي نشوفوا كيفاش ن ajouter يو les taux de taxe اللي من بعد غنرجعوا les codes journaux. اذا بالنسبة les taux de taxe، اذا غنزل شوية هنا. Les taux de taxe عندنا اربعة ديال les taux: 20%، 14%، 10% و 7%. اذا غنشوفوا كيفاش غنضيفوا هاد les taux لل logiciel ديالنا. اذا غنمشيو لل logiciel Sage Comptabilité، غنمشيو structure، فوق taux de taxe، ثم بنفس الطريقة باش نضيف شي élément ن cliquer droite، ajouter un nouvel élément. هنا في هاد ال fenêtre غنضيف المعلومات على ال taux ديال ال taxe، مثلا ديال 20%. غنسميه هنا واحد le code، غنسميه T 20. ممكن هنا تسميه اللي بغيتي، ماشي مشكل. وهنا غنكتب السمية ديالو، donc état TVA récupérable sur charges، ونكتب قدامه 20 باش نعقل بان هذا ديال 20%. هاد le taux ديال 20% فهو état TVA récupérable sur charges. شحال le compte ديالها؟ اذا غنمشي لل TP ديالي، état TVA récupérable sur charges هي 34 55. اذا غنضيفها هنا، غنكتب 34 55 ونورك في هاد القنت هذا، تيبانو هاد les zéros. شحال كيساوي هاد le taux؟ كيساوي 20. الان هاد le taux ديال 20% غادي يكون عنده علاقة ب des comptes généraux rattachés، بمعنى انه عندنا des comptes الا استعملناهم خاصنا نطبقوا عليهم 20%. مثلا ملي كندير les achats، اذا ملي كنشري مثلا les achats عندي 20% ديال ال TVA خاصها تكون récupérable. اذا achat de marchandises، نمشي هنا، achat de marchandises عندي هي 6111. اذا غنجي للبرنامج وغنكتب بانه عندي 6111، ثم نورك في هذا القنت، ثم ندير entrée. اذا ملي كندير achat de marchandises، automatiquement هو خاصو يحسب ليا ال TVA اللي هو 20% ويعطيني القيمة ديالها. اذا الان زدت 20%. بنفس الطريقة غنزيد مثلا 14%، نورك باليمين، ajouter un nouvel élément، غنسمي مثلا T 14 باش نعقل عليه، état TVA récupérable sur charges، باش نعقل ندير هنا 14. Le compte ديالها دائما TVA récupérable sur charges هي، ديرها نتوما، هي 34 55. Voilà، 34 55، ورك في هذا القنت. Le taux اللي غنخدم بيه دابا هو 14، هو عنده علاقة ب des services اللي كنطبقوا عليهم 14%. اذا ما عندناش حنايا هاد les comptes، لهذا غنخليها خاويه، donc ماشي مشكل، fermer. اذا ها هو تزاد 14%. نفس الطريقة غنضيف les deux autres taux اللي هو 7% و 10%. نحاول نسرع شويه. T ديال 10، اذا état TVA récupérable sur charges ديال 10، le compte هو 34 55، ورك في هذا القنت، ثم 10 هو des services هنا. اذا نخرج، fermer، ثم غادي نضيف ديال 7%، T ديال 7%. اذا état TVA récupérable sur charges، إذا le taux هو 7%، هنا 34 55 اللي هي état TVA récupérable sur charges. Donc les services اللي عندها حتى هي ممكن نزيدوها هنا، ثم fermer. اذا ها هما état TVA récupérable. Donc ملي كنشري كنطبق واحد TVA récupérable، ولكن ملي كنبيع كنطبق واحد TVA facturée. اذا خاصني نضيف هاد TVA facturée، donc ajouter، غنسميها مثلا TF facturée. اذا état TVA facturée، voilà. اذا هي في le taux عندنا 20. État TVA facturée، شحال le compte ديالها؟ اذا غنرجع هنا، ها هي état TVA facturée هي 44 55، نكتبها هنا 44 55، ورك في هذا القنت. ولكن اللي هو مهم، هاد déductible لا، خاصني نرجع وندير لها collectée باش كنجمعها، ثم type de taxe خاصني نبدل هادي وندير ليها encaissement. اذا شكون اللي كنطبق عليه TVA facturée؟ هي المبيعات، les ventes. Donc هنا خاصني نقلب على المبيعات. Donc غنمشي l'exercice، les ventes، ها هما les ventes de marchandises، le compte ديالها هي 71 11. Donc غنجي logiciel، غنكتب هنا 71 11 ورك في هذا القنت ثم entrée. وبهذا انا ضفت les taux de taxe.